عارف شغال في داهيه، فما مش عارف. عيالك؟ عيالي الحمد لله طلعتهم. الحمد لله. الحمد لله. طلعتهم؟ طلعتهم بالاسلوب. ارجع فين يا ريس؟ ارجع فين؟ ارجع فين؟ ها؟ بيتك اتبهدل ها؟ الدنيا اتبهدلت، الناس فين؟ عربات الشط فين؟ الميه اهي، الميه اهي، الميه اهي، الميه اهي، عربات الشط فين لغايه دلوقتي؟ ناس ميته، ما حدش لاقيه. فين الناس؟ فين الناس؟ فين الناس؟ فين العارف؟ فين الناس اللي وفرت الكلام ده كله؟ هتروح تصور ها؟ هي بتوصل صورة مقفول. انا الصف نزل عليهم الصف. ابعد ابعد. ايه؟ انا عربية شغالة شغالة. فيهم ثلاث ايام النهارده. ثلاث ايام بعد معلش. ثلاث ايام حضرتك ما حدش سأل فينا. ايوه انا مالي يا فندم؟ انا معلش. معلش معلش. محافظ مش ابن خالتي يعني.